شلون بحصيرة تنجمع ماكو على قد طولك نعاش هم لما ومن الداستك لو ضاعن بليل 11 لو ضاعن بليل 11 كبيرة وكبرهم جرح العاشر حصيرة بحصيرة شيلك من جو الحافر كبيرة وكبرهم جرح العاشر حصيرة بحصيرة شيلك من جو الحافر شلون بحصيرة تنجمع ماكو على قد طولك نعش هم لما ومن الداستك لو